أمطري غيثا مغيثا نافعا سح خيرا جاء من رب السماء. أمطري سقيان ماء دائم جللينا واغسلي عنا العنا. أمطري حبا وطهرا يا سماء واملئ الأرجاء سحرا ونقا. السلام عليكم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. ما هي مظاهر التسليم لله تعالى؟ كيف تعرف أنك مستسلم لله تعالى تمام الاستسلام؟ علامات الاستسلام لله تعالى 4، وهي أولا العبودية لله تعالى في كل كبيرة وصغيرة في حياتك. قال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. كل شيء وأي شيء أفعله يكون لله. أصلي لله، أطيع والدي لله، أذاكر حتى أنفع الناس لله، أنام لله، حتى النوم لله عز وجل. أنام حتى أكون أكثر قوة في الغد، أكثر قوة على فعل ما أمرت به. فصلاتي ونسكي ومحياي ومماتي كل شيء أفعله لله رب العالمين. عبودية لله في كل عمل. هذه أولى مظاهر وعلامات التسليم لله تعالى. العلامة الثانية من علامات ومظاهر الإسلام لله تعالى تمام الاستسلام لله هي اتباع ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه. قال ربنا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. تطيع الله، تطيع النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما أمر به وتنتهي عن كل ما نهى عنه. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. ادخلوا في السلم أي الإسلام كافة، في كل ما أمر به تأتمروا وفي كل ما نهى عنه تنتهوا. الله عز وجل أمر بشيء أفعله، نهى عن شيء أنتهي عنه. هذا هو تمام الاستسلام لله تعالى. العلامة الثالثة من علامات الاستسلام لله تعالى هي أن نسلم بتحكيم ما شرع الله عز وجل، نرضى بشرعه ونقبل بما شرعه للناس في كتابه أو في سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. نقبل بكل تشريع إلهي. لا أنكر مثلا حد السرقة وهو قطع اليد، من سرق تقطع يده. لا أنكر هذا الحكم الشرعي وأقول مثلا أنه صعب، لا، هذا شرع وضعه الله عز وجل، فلا بد أنا كمسلم أن أقبل بشرع الله سبحانه، فلا بد أن أرضى بما شرع الله سبحانه، لأن الله يعلم الأصلح لخلقه. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير؟ فالله يعلم أن في هذه الحدود طهارة المجتمع، وقال عز وجل: ومن أحسن من الله حكما. فالله سبحانه هو الذي يعلم ما يصلح الناس في دنياهم وفي آخرتهم. فإن تطبيق حد واحد كحد السرقة يطهر المجتمع من آلاف الجرائم التي تعرض حياة الناس وأموال الناس للخطر. فلا بد أنا كمسلم وكمسلمة أن أرضى بشرع الله سبحانه. جاء رجل يدعي الإيمان إلى كعب ابن الأشرف اليهودي ليحكم له في قضية من القضايا. بدلا من الذهاب للنبي صلى الله عليه وسلم ذهب إلى شخص يهودي كعب بن الأشرف ليحكم له في هذه القضية. فهذا الرجل ترك حكم الله سبحانه وذهب إلى هذا اليهودي أملا في عقوبة مخففة. فنزل في هذا قول الله عز وجل: وانظروا للوعيد الشديد في هذه الآية لمن يترك شرع الله سبحانه ويذهب لغيره. قال ربنا سبحانه: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك ومع ذلك يذهبون إلى الطاغوت، يذهبون إلى غيرك حتى يتحاكموا إليه. فإذا كانوا مسلمين فعليهم الانقياد لله سبحانه،
التسليم بشرعه، لا أن يترك شرع الله سبحانه ونذهب لغيره حتى نحتكم إليه. هذا لا يجوز، هذه مخالفة عظيمة لأمر الله سبحانه. وانظروا للآيات التالية بعد هذه الآية. قال الله عز وجل: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ما أرسل الله سبحانه الرسل حتى نتركها ونذهب لغيرها نحتكم إليهم. هذه كارثة، فلا يجوز الاحتكام إلا لشرع الله سبحانه. ثم يختم الله عز وجل الدرس من هذه الحادثة بآية عجيبة تبين لنا ضرورة الاحتكام لشرع الله، بل والخضوع لشرعه. قال ربنا سبحانه: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فلا بد من التسليم التام لشرع الله عز وجل بقبول ورضا. أما العلامة الرابعة على التسليم لله تعالى فهي التسليم لأقدار الله سبحانه. كل شيء قدره الله سبحانه بحكمته وتقديره، والمسلم يستسلم لكل أقدار الله في الخير والشر. لابد أن نستسلم لأقدار الله سبحانه ونرضى بقدره. إذا أصابت المسلم سراء، شيء مفرح، يشكر الله سبحانه، وإذا أصابته ضراء، شيء محزن، يصبر. لو رزقت طعاما جميلا، بيتا حسنا، أهل طيبين، نجاح في الدراسة، تشكر الله سبحانه. لو أصابت المسلم ضراء، خوف، بلاء، مرض، فقر، يصبر، يستعن بالله سبحانه ويصبر. فهذا حال المسلم المستسلم المنقاد لربه سبحانه. فكل شيء بتقدير الله سبحانه، الصحة والمرض، الغنى والفقر، كل شيء بتقدير الله وبحكمة الله. وعلى المسلم الرضا بالأقدار، لأن الله هو الذي قدرها. قال سبحانه: إنا كل شيء خلقناه بقدر. وقال تعالى: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. فلن يصيبك إلا ما قدر الله لك. وقال عز من قائل: وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله. الآجال قدرها الله سبحانه. وقال تعالى: وخلق كل شيء فقدره تقديرا. فكل شيء مقدر، الله عز وجل يقدر ما شاء بحكمته وعلمه. فأنا كمسلم مطالب بالتسليم لكل أقدار الله. إذن خلاصة هذه الحلقة: علامات الاستسلام لله تعالى 4. حتى تكون مستسلما لله تعالى استسلاما تاما، عليك أن تتسم ب4 علامات. العلامة الأولى: العبودية لله تعالى في كل كبيرة وصغيرة في حياتك. كل شيء تفعله يكون لله، تنوي أن يكون لله عز وجل. العلامة الثانية: أن نتبع ما أمر الله عز وجل به، وأن ننتهي عما نهى عنه. أما العلامة الثالثة فهي التسليم لكل ما شرع الله عز وجل، والرضا بشرعه والقبول بحكمه. فشرع الله سبحانه هو أحكم تشريع. أما العلامة الرابعة من علامات التسليم لله تعالى فهو أن نرضى بأقدار الله سبحانه كيف كانت. عندما نتحلى بهذه العلامات ال4 نكون مستسلمين لله تعالى استسلاما تاما. نسأل الله عز وجل أن يرزقني وإياكم هذه الدرجة. جزاكم الله خيرا على الاستماع لهذه الحلقة، ونلتقي إن شاء الله في حلقة أخرى مع الإيمان سؤال وجواب. والسلام عليكم. ارسم البسمات فوق شفاهنا، حرك الأشواق كي يحلو اللقاء. ركضنا يحلو كذاك نشيدنا، وجمال الماء يستجدي الوفاء، وجمال الماء يستجدي الوفاء.